السلام عليكم. باهي، هنا كي باش نعملو gestion des processus في ال cours هذايا، باش نعملو trois parties، متقسم على trois parties. فما فيديو تحكي على ال fork، وفيديو تحكي على les threads، والفيديو الاخرانية باش تحكي على les sémaphores و l'exclusion mutuelle. باهي، باش نبداو بال fork اللي هي ابسط حاجه. اول حاجة ساعة نحب نقول لكم c'est quoi un processus. Un processus, c'est un programme en cours d'exécution، معناها chargé في ال mémoire وقاعد يخدم. قاعد يخدم مش معناها قاعد exécuté par processeur، ينجم يكون en attente. المهم في ال mémoire، يا اما يخدم والا en attente والا bloqué et cetera. و sûrement راكم قريتو les états نتاع un processus شنو هما. فما 13 états و d'une façon générale نتاع un processus. المهم ال mot clé اللي نحبكم تحفظوه انه un processus, c'est un programme en cours d'exécution chargé في ال RAM. معناها هذا c'est quoi un processus. نحكي لكم ال fork. ال fork هي الفرشيطه هذيك، la fourchette اللي تاكلوا بها المقارونه. ريتو كيفاش تبدا ال tige نتاع ال fourchette؟ يبدا عادي هكا ومن بعد يتفرق باش تنجم تهز السباغيتي بالطريقة ذي. ال fork بالضبط كيف كيف، يبدا un processus يخدم ي exécuter fork، يولي عنده des fils اخرين، و les fils ينجموا يعاونوه en parallèle، يولي يخدموا مع ال père نتاعهم، وينجموا ال père تلقاه يخدم في حاجة و les fils نتاعو يبداو يخدموا في حاجة اخرى. في شنو استحقوها لهناك؟ يستحقوها surtout جماعة l'Unix. هي ال fork entre parenthèses ما فماش في ال Windows، حتى كي تجي ت exécuter معناها في programme بال langage C وفي وسطه fork ما يخدملكش على ال Windows، ما يخدم كان على l'Unix. واول جماعة طلعوا بيه جماعة ال réseau. جماعة ال réseau تلقاها un serveur يعمل في écoute في معناها il attend des requêtes من ال client تاعو. كي تجي requête من ال client يصنع un fils يتلهي بال client ذاك، ويقعد ال père ديما en écoute. كل requête تجي يصنع un fils يتلهي ب client. كانوش واحد عنده مولا قهوة وعنده ياسر سيرفرات، كل client يجي يبعث له un serveur باش يتلهي بيه. هذه l'idée générale نتاع ال fork كيفاش بدات. وتو تشوفوا l'avantage نتاعها، نوريكم l'avantage نتاعها avec في ال programmation نشوفوها. En tout cas ال père يبدا يخدم، يبدا ال main نتاعو يخدم يخدم exécuter في les instructions، يلقى كلمة fork. ال fork اش تعمل؟ هذه ال fonction دي باش تصنع une copie conforme من ال père ويتسمى fils، اللي هو هذا copie conforme، copier coller. اما ال fils منين يبدا يخدم؟ ما يرجعش يخدم من الاول، يكمل هو وال père. تو ال père مخدم ال fork وباش يتعدى، هذه instruction عادية كيما printf كيما scanf. ال fils ما exécutيش ال fork، sinon نوليو في boucle infinie، sinon ال fils يصنع fils وال fils نتاعو حتى هو يصنع fils et cetera. ال fils منين يبدا يخدم؟ يبدا يخدم من البلاصة هذه exactement، من l'instruction، juste l'instruction اللي بعد ال fork. اما ال code source الموجود لهنا هكايا هو نفس ال code source الموجود لهنا. هذه l'idée générale نتاع ال fork. تقول انت مسيو، وشنو القيمة نتاع انه هذوما الزوز يخدموا نفس الخدمه؟ هما عندهم صحيح نفس ال code source الموجود لهنا موجود لهنا، puisque c'est une copie conforme من ال père هو. اما لهنا كيف فما astuce صغيرة نشوفوها. بعد ال fork généralement، بعد ال fork تلقى if، بعد ال fork تلقى if. هاتو نفسر لكم. مش هذه. Alors باهي، ال fork c'est quoi؟ C'est fonction، fonction كيما les fonctions اللي تعملوا فيهم انتوما، كيما une fonction somme تاخذ ال a وال b وترجع ال somme تاع ال a وال b. ال fork كيف كيف. ال fork généralement قبل ال fork نجيو هنا كاين ن déclarer une variable. Généralement نجيو لهنا كاين نكتبوا مثلا int x point virgule. وهو réellement ال fork ما ترجعش entier، ترجع type اسمه PID_T اللي هو c'est un sous-type من l'entier، اللي هو entier. راهو في الاخر PID_T هو entier، d'accord؟ به، ونجيو لهنا كي قبل ال fork شو نقولوا؟ قبل ال fork x reçoit fork. هذه appel عادي كانكش تنادي في fonction somme كيما قلت لكم. به، اش قلنا احنا؟ ما قلنا يبداو الزوز بعد ال fork يخدموا ال père وال fils. ال x هنا كي ال père باش يشوفها بطريقة باش يشوف فيها valeur، وال fils باش يشوف فيها valeur. وهذه ال fonction الوحيدة اللي في العالم اللي ترجع deux valeurs différentes. باش نلقاو لهنا؟ شوفوا ال code source باش نكتبوا توا لنا. If x supérieur à 0 then نكتب بطريقة algorithmique traitement نتاع ال paire، else traitement نتاع ال fils end if. ركزوا معايا تفهموا. المرة الأولى باش تظهر الأمور معقدة شوية ومن بعد كلمة ما فيها حتى شيء. ومن بعد هكا يكمل يخدم ال paire. ال partie هذه شقولنا احنا مو copie conforme ولا؟ حتى ال partie هذه باش تلقاها لنا، وحتى ال partie هذه puisque copie conforme موجودة لهنا. نرجعوا لل paire تو. بدا يخدم A plus B printf scanf how are you et cetera، وجي l'instruction دي on a déclaré x، قلنا x reçoit fork. لهنا كي يكمل السطر هذا صار تصنع ال fils، وال fils منين باش يبدا ي exécuter؟ من البلاصه هذه، ماهوش باش ي exécuter ها l'instruction هذه، وال père باش يبدا من هنا. اما ال x لهنا عند ال père باش تلقاها عدد بعد juste بعد l'instruction هذه، مثلا نقولوا 1800 و 1800 par exemple، وعند ال fils باش تلقاها بالسيف zéro. كي يجي ال père يخدم توا اش باش يلقى؟ If x supérieur zéro 1800 هي supérieur zéro، باش يدخل في البلاصه هذه، ما يدخلش لل else هكا ولا؟ وذيك ال principe نتاع ال if. ترى نشوفوا ولده اللي قاعد يخدم en parallèle توا، ولا هو وابوه يتعاركوا على ال microprocesseur. اش يلقى الطفل؟ If x supérieur strictement zéro، لا ال x égal zéro، alors الطفل يدخل يخدم في البلاصه هذه. ريتوها؟ Alors شو ولا ال père يعمل في un traitement هذه؟ كتبت سطر برك هنا كاين ينجم يكونوا 1000 سطر، وهذا هنا كتبت سطر برك ينجم يكونوا 1000 سطر. السيد هذايا مثلا قاعد يفسخ في des fichiers، ولا يقبل في client ات، ولا يبعث في mail، ولا يعمل في حاجه. كي يكملوا زوز ال end if باش يرجع ال partie دي، رد بالكم باش يرجع ال partie دي comme mur راه. D'accord دو؟ باه هذا ال principe نتاع ال fork، ما فيه حتى شيء. وتو نجربوا نعملوا un programme صغير نزيدوا نفهموا به ال fork. باه باش نعملوا programme ماذا بينا نخدموا على كيما قلنا ما عندناش choix déjà. بالنسبه لل thread نجموا نخدموا على ال Unix ولا على Windows، بالنسبه لل fork ما نجموا نخدموا كان على ال Unix. هذه machine Unix. هنا كاي اول حاجه الساعه لازم ن installer حاجه اسمها Code Blocks، اللي هو c'est un environnement de travail باهي وقوي ويخدموا به ياسر في العالم في ال développement. بالنسبه لل développement نتاع langage C، ال Code Blocks مش عندي installé، عندي une machine virtuelle Ubuntu. اول حاجه الساعه نشوف عندي انترنت ولا لا، خاطر باش ن installer بالانترنت. Ping ن pingi على ال serveur Google، لهنا كان ما يجاوبش. باه باش نجي لهنا باش ندخل ال paramètres نتاع ال machine virtuelle نتاعي، هذا خاطي ال fork اللي نعمل فيه juste باش نحضر تو نحضر باش نعمل des exemples. Alors عطيتو ال NAT ولا نجم نعمل directement هكا. OK alors ifconfig، خلينا نشوفوها est-ce que l'adresse تبدلت ولا لا. مازالت ما تبدلتش. Alors dhclient 1138. باهي ifconfig voilà l'adresse تبدلت normalement، ولات عندي انترنت توا. نجربو ن pingiو مرة أخرى على 888. باهي مازال ما ي pingiش. Alors c'est quoi la raison؟ Alors راني في ال machine réelle عندي انترنت، فماش علاش هناك ما توصلش. نزيد نثبت juste في ال settings. Alors عندي كارت حطها NAT. Alors ifconfig. هذه l'adresse الجديدة اللي خذاها، هذه l'adresse نتاع ال NAT اللي خذاها، normalement مريقل. Alors ترى خلينا نشوف. .1.200. Alors ping 192.168.1.200. ما يبينجيش به. لحظة نثبتو يا جماعة في ال paramètres réseau متاعي. Alors لا لا لا، alors VMnet 8 او déjà موجودة عندي NAT اخرى. Bon نجرب نستعمل هذه، ترى نجرب نستعمل هذه. هو بالنسبة للماكينة هذه ماهيش عادية خاطر نخدم بها في les TP réseau. Déjà لو كان نمشيو لل fichier هذا network interfaces، voilà باش تلقاها هذه statique. هكا علاش تفرع شوية. باهي c'est pas grave، باش نحاول نفورسيه en tout cas، sinon نبدلو ال paramétrage نتاع ال partie هذيا و juste نعملو redémarrage نتاع الماكينة نتاعنا. Alors شنو قلنا توا باش نعملو؟ Voilà باهي باش نبدلو les paramètres باش نعطيه ال VMnet 8. هذه زاد تخدم ال NAT. ال NAT معناها جيب لي الانترنت من ال machine réelle معناها. Ifconfig. باهي voilà كيما قلت لكم. باهي نوليو نبدلو ال fichier هذاك de configuration هذا نبدلوه. Alors هذه باش نردهم كلهم des commentaires، وذي باش نرجعها DHCP، DHCP، contrôle X، oui، entrée. Alors if down 1138 ونعمل لها if up. Voilà باهي تو نبينجي على الانترنت، تو نجرب نشوف ال DNS نتاعي يخدم ولا. تو نبينجي على www.google.com يبينجي مريكل. علاش انترنت حاجتي بها؟ خاطر باش نستالي ال Code Blocks اللي قلت لكم عليه. باهي اول حاجه نعمل mise à jour، نعمل apt -get update، يعمل mise à jour نتاع les packages نتاعو، يمشي يشوف شنو كيما تعملوا في الاندرويد كي تمشيو لل Play Store وتعملوا les mises à jour des packages نتاعكم، هناك يشوف فماش des packages جدد et cetera. باهي pour l'installer سهل ياسر، تجي alors شوف ها comment installer Code Blocks على كذا وكذا، قال لك اكتب juste l'instruction هذه. يعني مانيش باش نهز sudo هذه خاطر déjà je suis un administrateur. كمل ça y est، نعمل coller entrée. قال لي راني باش نستالي باش نستحق 41 ميجا، باش نقول له OK. Impossible peut-être relancer apt update. باهي عندي déjà Alors قال لي عندي des bibliothèques مضروبين، il faut les corriger قبل. Alors اش قال لي؟ قال لي يلزمك تعمل هذه قبل. Déjà هذه عملناها aussi avec --fix missing. باهي، apt install. Impossible de récupérer résoudre. قال لي ما نجمش نوصل للبلاصه هذيك. Impossible de corriger les paquets مش عارف etc. باهي، قال لي ما نجمش نوصل لهنا. خلينا نشوف يبينجي عليه هذا ولا لا. Unknown host. باهي، فما fichier باش نبدلو اللي يعمل résolution de nom. Name server ونعطيه ال DNS نتاع جوجل. به، هنا قاعد ينستالي في ال Code Blocks. Voilà، كمل ça y est. توا نجم نلانسيها، نجم نلانسي توا ال logiciel نتاعي. OK، voilà، هذا ال Code Blocks عنده interface simple ماهيش صعيبة. Alors create new project، console application، OK، next، C مش C++، next، project fork. نجم نعمل fork 1. قال لي وين باش تسجل الخدمة نتاعك؟ Bon، بالنسبة لي باش نحب نسجلها في البيرو، باش تصنع ريبرتوار اسمه système، open، voilà، next، finish. وتلقى fichier هنا كاين main. باش نكبر شويه الكتيبه. Voilà comment exécuter. هذه تعمل juste compilation، هذه تعمل exécution، هذه تعمل compilation exécution. هذه تعمل compilation وتشوف لهنا كاين les messages erreur، قال لك zéro erreur، zéro warning. وهذه تيكزيكوتي باش يقول لك hello world. D'accord. باهي، هذه الخطوه صفر. هنا كاين juste حضرنا رواحنا اللي احنا باش نجمو نخدمو على ال Code Blocks، باش نجمو نكزيكوتيو quelques exemples نتاع fork. باهي، بالنسبه les exemples نتاع ال fork موجودين بالمئات، بكريكا قاعد نشوف موجودين برشا في الانترنت. حاجتنا surtout بال en-tête. باش نعمل copier coller لنا. باه، ال main تو لهنايا. Alors je suis le père. واش نكزيكوتي؟ قال لي je suis le père. لهنا كاين ما فماش fork. شوف واش نعمل، init tiret bas d ال tiret bas ما يتشافش اما موجود. Alors x ولا PID، PID point virgule. باه، باش نجي لهنايا باش نقول PID reçoit fork كيما عملنا الساعة x غادي كايا point virgule. باش نجي لهنا نقول if. PID، if PID différent de zéro. هنا قلنا traitement de paire. هذا تو باش نعمل rebonjour، je suis le paire، else je suis le fils. Voilà. Terminé. ماذا بكم في l'affichage مع ال Code Blocks ما تكتبوش l'accent aigu و l'accent grave وكل شيء، كل ما يقبلهمش راهو يطلعوا des caractères bizarres. او شو نقول لكم اني كيفاش يخدم توا. باش يبدا ال père يخدم، باش يكتب je suis le père، ومن بعد كالي باش exécuter ال fork. À partir من هذه، من البلاصه دي، تو شو يخدموا ال fils وال père، تخيلوهم في ال mémoire زوز. If PID différent de zéro، اش معناها؟ معناها هذا traitement de père. ال père باش يقعد باش يخدم الخدمه ذي، باش يقول لكم rebonjour، je suis le père، وما يخدمش ال else بالطبيعه، وباش يطلع يكتب terminé. ال fils باش يلقى ال PID نتاعو égal zéro، alors ما يدخلش في البلاصه ذي، باش يخدم في البلاصه هذه، باش يكتب je suis le fils، وباش يطلع يكمل يكتب حتى هو terminé. نكومبيليو ساعه نشوفوا عندنا شغلات. Unknown type. به بالله خلينا نشوف، juste نحب نشوف int est-ce que. Voilà، نجحت ال int، خاطر كيما قلت لكم ال PID tiret bas T déjà هي نوع نتاع نوع من، c'est un sous-type من l'entier. باهي، نكزيكوتيوه. Alors هات نقراو بنظام: je suis le père، je suis le père. باهي، ال PID هنا تصنع fils اخر. ال père شقال؟ Rebonjour، je suis le père و terminé. ال fils شقال؟ قال je suis le fils، وحتى هو كتب terminé كما قلت لكم بالضبط. هذه ال schéma اللي صورناها لهنا، d'accord؟ باهي، باش نصعبوا العملية شوية، نحبوا ال père يصنع fils 1 و fils 2، باش يصنع deux fils تو ال père. كيفاش نعملوها؟ Alors ال fork هذه شعملت؟ ال fork هذه تو صنعت هذه، صنعت ال fils 1، اني حاجته بال fils 2. Alors باش تولي لهنا، لهنا السيد مش هذا traitement de père، هو اللي عاود باش يعاود يخدم fork مره اخرى، هكا ولا؟ باه، يا اما déclarer variable اخرى ولا تكتب direct. هذه راهو ريتو الصوره هذوما نجم نعوضوهم كيما هكا، نحي ال PID complètement ونهز هذيا نحطها لهنا وتنجح العملية. هذا نفس الخدمة اللي خدمناها الساعة بالضبط، واني نفضل الخدمة كاكا بقل des variables وبقل des déclarations. به، alors تو نفهم ال curseur غادي كاين traitement de père غادي لهنا باش يعمل fork اخرى السيد. If fork égal zéro، تو واش نحط؟ خاطر ال fils هو اللي لازمو يافيشي تو، ال fils اللي باش يقول لكم bonjour. هلا شوفوا الخدمة تو كيفاش يجي يعمل fork باش يصنع. هذه صنعت ال fils 1. واش قلت له اني؟ لو كان ال fork رجعت لي حاجه différent de zéro، وهو بالحق باش يلقى حاجه différent de zéro، alors ال père باش يدخل يخدم الخدمه ذي، وال fils 1 باش يمشي يخدم الخدمه ذي. باه، يجي ال père باش يلقى روحه، عنده fork اخرى هنا. ايش عمل؟ صنع fils 2. اما انت شنو قلت له؟ قلت له if fork égal zéro، معناها ال fils 2 هو اللي باش يدخل يخدم في البلاصه ذي، باش يكتب لك je suis le fils 2. وهذه شكون باش يخدمها؟ باش يخدمها الناس الكل. تو نجربو. Alors je Je suis le père. Terminé. ال père كتب هذه je suis le père. وهنا كاش قلت له انت if معناها دخل خدم البلاصه هذه وما دخلش لنا، ما دخلش لنا. Alors خرج ومشي لل terminé يخدمها. ال fils هذا، ال fils 1 كتب je suis fils 1 وكتب terminé. ال fils 2 اللي تصنع لهنا كايا لقي égal zéro، معناها يعرف هذاك ال code source نتاعو هو، دخل كتب je suis le fils 2، من بعد قال حتى هو كتب terminé. نرجعوا نشوفوا voilà، je suis le père terminé، fils 1 terminé، fils 2 terminé. تو في ال mémoire بالضبط مصنوعه هذه. ايه، نحب نزيد نصعب شويه العمليه ونصنع sous-fils 1. شكون باش يصنعوا sous-fils 1؟ باش يصنعوا fils 1. Alors شكون اللي لازم يخدم ال fork لهنا في البلاصه هذيا؟ يلزم ال fils 1. باهي، معناها شو نبدلوا في ال code source هذا؟ وين خدمه ال fils 1؟ هي هنا. ال fils 1 ولات عنده à part انه يصبح عليكم عنده خدمه، معناها باش نحلو les guillemets لهنا، les accolades سامحني. باهي، اول حاجه باش نقول لكم bonjour je suis le fils 1، وباش يلونسي ال fork ويعمل test. لحظه ساعه، يلزم هذا يكتب لكم message زاد، هذا يقول لكم السلام راني je suis le sous-fils 1. شوف باش نكتب لهنا if fork، معناها شكون اللي باش يكتب؟ معناها ولده ولا هو ال père، ديما égal zéro. معناها نجي لنا باش نعمل juste copier coller، نعمل هذه خير je suis le sous-fils 1، وتو أربعة وحاجة باش يكتبوا terminé. باهي، نرجع هذايا else. Else هنايا c'est le traitement، شكون؟ Traitement نتاع fils 1، وهذه والبلاصة هذه كل traitement du père. وشكون باش يخدمها هذه البلاصة هذه؟ هذه باش يخدمها ال père، اما مش هذه الكل، juste السطر هذايا، خاطر ال père من بعد كي exécuter مره اخرى ال fork، ال fork نتاعو ديما ترجع différent de zéro، ماهوش يدخل السطر هذايا. البلاصه هذه ال traitement نتاع شكون؟ هذه ال traitement نتاع ال fils deux، وهذا الكل ال traitement نتاع ال fils 1 sauf que السطر هذا. علاش؟ هذا الكل traitement هو نتاع ال fils 1 صحيح، اما باش يكتب je suis le fils 1 لنا باش exécuter ال fork باش يولي حتى هو بو، معناها ال père 1 ولا جد تو الفوقاني، باش يولي حتى هو بو ويتستي يشوف ال fork نتاعو باش يلقى différent de zéro. Le fils 1 هذايا، نرجع هناك، le fils 1 كي خدم ال fork حتى هو صار له كيما بوه، رجعت له valeur نتاع ال fork différent de zéro، وال sous-fils 1 اللي هو اللي عنده zéro ولات. Alors if fork égal zéro، بالعربي نقولوا خدمه ولدك هذه، انت ما تدخلوش لهنا، يكتب je suis le sous-fils 1. ما كان الاربعه باش يخدموا ال printf terminé. نجربوا الخدمه. Alors je suis le père 1، le père sous-fils 1، terminé terminé. ريتو جماعه terminé، l'ordre هنا كيفاش ساعات يتبدل، خاطر عندنا تو quatre processus والاربعه يتعاركوا على ال processeur شكون يخدم قبل. انت وزهر معناها l'ordre كيفاش يطلع. شوفوا هناك ال fils 2 غلب ال sous-fils 1، وال fils 1 غلب ال fils 2 في l'affichage. En tout cas كل قداش نلقى من terminé؟ واحدة، اثنين، ثلاثة، أربعة، وكلهم يسلموا عليكم. D'accord؟ وفي l'examen ما نجيبوا لكم حاجة أصعب من هكا، خاطر entre parenthèses ال fork وال thread وال sémaphore ما تقراوش à distance وما تقراوش avec des vidéos وراها، هما بالتابلو وتلقاك حاضر وتعمل قداش من exercice، وان شاء الله معناها الامور تتعدى سلامات. اما juste خير من بلاش وبرا. Alors معناها في l'examen ما نجموش نجيبوا لكم حاجه اصعب منك. شوفوا l'exercice هذايا، l'exercice هذايا اش قال لك؟ قال لك اعطيني l'affichage، ترى اعطيني l'affichage نتاع ال programme هذا. اني ال programme هذايا نجم نصورو باش نعلمكم كيفاش تصوروه. باش نحل Paint وباش نصور. باهي، نحلو واحدة أخرى، enregistrer، ميسالش. باهي، شوفوا كيفاش باش نقسم l'écran على اثنين، كيفاش باش نصوروه. اي سيدي، ال main هذا شكون الساعة؟ هذا ال père. نتفاهموا على حاجة. باهي، ال main هذاك ال père، ها واش عندي. هذا ال père نتاعنا واضح، هذا ال main. به، قاعد يخدم قاعد يخدم، لقيه هنا كيف fork. ال fork هذه ايش تعمل الساعة؟ قبل ما نثبت égal à zéro ولا différent zéro ما يهمنيش. ايش تعمل ال fork؟ قلنا ال fork تصنع fils، هكا ولا؟ هذا ال fils 1 بالخطوه بالخطوه تشوفوها مسهله العمليه. اش قلت انت؟ If fork égal à zéro، معناها شكون باش يخدم؟ معناها الطفل اللي باش يكمل لهنا تو، خاطر انت قلت له if fork égal à zéro. ال fork وين وقع l'exécution نتاعها يا جماعه؟ ال fork وقعت لهنا. السيد هذا خذي ال fork رجعت له valeur positive، وهذا رجعت له zéro. Alors هذا اللي باش يلقى، باش يدخل البلاصه هذه، خاطر ال fork رجعت له zéro. شلقى alors شكون باش يكمل يخدم؟ معناها fils un شلقى اول حاجه باش يلقى fork. الساعه ال fork اش تعمل؟ Automatiquement من غير ما نخدموا ياسر مخاخنا باش تصنع un sous-fils un، sous-fils un. Voilà. Différent de zéro شو معناها؟ معناها اصنع طفل، صنع طفل صحيح، اما راك انت باش تكمل تخدم. السيد هذا باش يكتب hello، هذا اللي باش يطلع لنا message لهنا. سامحوني، وينك les formes، وينك les formes؟ ها السيد هذا باش يكتب لنا hello. باهي، وفقط اكش باش يصير. Alors شكون اللي كتب hello لهنا؟ كتبوا ال fils un. نعاود، ال main هذا هو ال père، يمشي يلقى ال fork. ال fork شو يصنع؟ تصنع fils un. اش قلت له انت؟ صنع fils un، وقلت له لو كان هي égale à zéro، معناها شكون باش يكمل يخدم؟ اللي باش يدخل في ال if لهناك شكون باش يكمل يخدم؟ ال fils un. ال fils un اش عمل؟ اول ما لقى fork الساعه صنع fils sous-fils un، وقلت له انت différent de zéro، معناها باش يدخل اللي باش يدخل هناك هو اللي صنع ال sous-fils un، اللي هو fils un هنا ولا ال père هذا هو اللي باش يكتب hello. باهي، هذا ال cas هذا نتعداو ال cas هذا، نفسخ هذا الكل. Voilà، اي سيدي ال père نتاعنا موجود كالعادة اللي هو ال main، هذا ال père هاي. لقي fork، وهناك يا جماعة la condition ولا حتى شيء. لقي fork باش يعمل؟ باش يعمل fils un fils un. باهي، عمل fils un. ايه والزوز مادام ما فماش if هنا، البو وال fils، ال père وال fils un باش يكملوا يخدموا من البلاصه دي، الزوز باش يعملوا fork. شي يصير؟ هذايا باش يعمل fils وهذايا باش يعمل fils. هذه تتسمى ال fils deux وهذه ال sous-fils un. باهي، وشكون باش exécuter هذه printf hello؟ الأربعة ils vont exécuter l'instruction هذه. Alors ال père باش يكتب hello وضايا hello وضايا hello وضايا hello بلا مسيو حتى يطمئن قلبي، juste خدمنا l'exemple ميسالش. باهي، هذا ممكن نستحقوه. من بعد حطوا الكل en commentaire. Alors باش نعمل لنا fork point virgule fork. نعطيكم astuce يا جماعه، كي تلقى des fork في جرة بعضهم ويقول لك قداش من processus تصنع، اعمل 2 à la puissance، اعمل 2 à la puissance قداش فما من fork. ريتو هنا كاش فما زوز ولا 2 à la puissance 2 4 ولا، معناها فما 4 باش يتصنعوا بالطريقه ذيك. يبدا ما فماش if، ما نحكيش على الطريقه اللوطانيه، بالطريقه هذه. Hello به نكزيكوتيو ترى ريكوبايلي. Alors hello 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 hello. وهنا كاين نحب نحل قوس صغير. شنو هذايا process return مش عارف شنو هذيك، معناها انه البو مات قبل ولادو. هذه process returned ما تطلع لك الا ما يموت البو. باهي بعد ما مات البو باقي فما deux fils عملوا l'affichage. احنا شقولنا 2 à la puissance 2 4، هذوما هما عندنا hello 1 2 3 4. ايه مسيو ما نحبش هكا، نحب ال père يكمل في الاخر بكل. ال père تحبه يكمل في الاخر بكل، ال père ما يكمل في الاخر بكل الا ما تعمل له wait zéro. لازم تعمل له ال père wait zéro point virgule. ريتو لهنا توا معناها ال père اش قلت له انت؟ قلت له ما تموت الا ما يموتوا les fils نتاعك الكل. اونا ولاو توا les processus كل كتبوا hello y compris ال père زاد كتب معاهم، استناهم الكل كي استنى les fils نتاعو ومن بعد كان هو كمل. باهي هذه ال réponse نتاع شنو؟ نتاع السؤال هذا. نجيو للسؤال هذا تو، programme 3. نفسخ كل شيء كالعاده، sélectionner je supprime tout. باهي ال main هو ال père نتاعي. شنو اللي نخدم هذا وبرا طولوا بالكم، خطي مش حاجه خاطر بال souris هذا ال père. باهي if fork ما يهمنيش فيها هذه، ما نقراهاش اصلا، واحد من الناس ما نقراهاش، نخدم بالطريقه ذي. If fork هذا fork صنع لنا un fils un لهنا différent de zéro، معناها باش يكمل السيد هذا يخدم fork fils deux. باه printf hello، شكون باش يكتب printf hello؟ Printf hello هذه commune للناس الكل، باش يكتب مرة اثنين ثلاثة، ال père باش يكتبها وال fils un باش يكتبها وال fils deux باش يكتبها. Les exercices اللي نجم يجوكم في l'examen انه تعطيكم المدام des exemples كيما هكا وتقول لك صور لي l'arbre généalogique نتاع الوحده، معناها شجره العائله اللي ينتج على ال programme هذايا. وينجم يا جماعه بالعكس، وبالعكس هو اصعب راهو، يعني تعطيك arbre كيما هكا par exemple، تعطيك هنا fils 3، تعطيك هنا sous-fils 2، وتقول لك يلا اكتب لي ال programme اللي بال langage C اللي يعمل l'arbre دي. D'accord. هذه بالنسبة لل fork. ال fork كما قلت لكم هو ك principe معناها سهل، ما فيه حتى شيء. وال if الوحيدة اللي في العالم اللي تخدم ال if وال else نتاعها هي ال if نتاع ال fork، خاطر ال père باش يخدم partie من ال if وال fils باش يخدم partie من ال if. باهي déjà احنا مع بعضنا خدمنا l'exemple، خدمنا ال fichier ouvrir. خلينا نعاود نحل ال fichier اللي كان déjà خدمنا مع بعضنا بال langage C. معناها حولنا l'arbre هذه ال langage C. نجمو ناخذوا arbre اخرى يا جماعه. باهي l'arbre هذه déjà عندنا مكتوبه احنا تو. باهي نجمو نزيدو هنا كيف fils trois. شوفوا كيفاش تعمل العمليه. تو انا عندي programme déjà يخدم يجينيري l'arbre هذيا، ونحب ال père باقي يجينيري F 3، وال F 3 كان تحبوه يافيشي message راهو باش فما باش تكون if لهنا، لا هنا كاين فما fork اخرى، اما بعد ال fork راهو فما if كان تحبوه يافيشي لكم message. لازم تلقى if هناك. كان juste تحبوا تصنعوه من غير ما يافيشي message، ال if تولي زايده، كيما السيد هنا في l'exemple هذا، في l'exemple اللي كنا نشوفه من بعضنا، اللي هو وينو؟ voilà، كيما هذه مثلا، هذا يصنع fils وال fils ما عمل شيء، juste من بعد كالي معناها افيشه حاجه، اما ما كتبش حاجة spécifique بلسانه هو، معناها هذه خاطر commune للناس الكل. باهي، هات ناخذ ال programme تاعنا، نرجعوا لل programme تاعنا ونزيدوا. alors قلنا؟ قلنا باش نزيدوا ال F 3 لل père، ال père باش يزيد fils 3. تو نفسخ هذوما، نرجع ال programme تاعي principal نتاع الساعه. voilà، اي سيدي، تقول لي كيفاش نزيد هاني؟ ومش نزيدها، بزيدها في خدمة البو. به، وين خدمة البو؟ هو هذه. شوفوا يا جماعه، هذه خدمة البو ولا؟ if fork différent de zéro، معناها ال père باش يدخل يخدم في البلاصة هذه. به، هذه خدمة البو. نجمو نعملو هكا يا جماعه. تو شوف كيفاش نعملو، نجيو لهنا هكايا، if fork égal zéro، هذه يصنع ال fils deux، لهنا ترجع خدمة ال père، else هنا traitement de père، وهنا يعمل fork. هاي سيدي، شوف، نحاول نفسروا من بعضنا. if fork différent de zéro، باهي، je suis le père، هذا يكتب je suis le père. if fork différent zéro، ال fork هذه تعمل؟ باش تعمل fils 1. باهي، ارتحنا من هذايا. if fork différent de zéro، تصنعت ال fils 1. شكون باش يدخل يخدم هناك؟ ال père. اش باش يعمل ال père؟ باش يلانسي fork اخرى. ال fork هذه اش عملت؟ عملت ال fils 2. باهي، اش قلت له هنايا؟ باش يدخل يخدم ال fils 2. ال else، شو معناها ال else؟ ال else معناها ترجع لل père. تو باش يعمل في ال F 3، d'accord؟ هذه باش ترجع تعمل F 3 هنا. وكي تقول لي مسيو كي نحب message، تحب message، تولي ما عادش هكا ال else، تولي معقدة شويه. تولي شوف باش نعمل، تولي هك: if fork، شكون تحبوه يكتب message؟ F 3. F 3 c'est un fils ولا؟ alors égal zéro، مادام تحبوه هو يخدم، تحبوه هو يعمل printf ولا؟ if fork égal zéro، هنا يعمل ال printf نتاعو je suis le fils 3. Shift fin، contrôle C، contrôle V. باه، نكبروا لنا. هاو le fils trois تصنع ويافيشي في ال message نتاعو مريكل. هذه بالنسبة لل fork تحب لها شوية entraînement، و surtout باش يفهمها الواحد لازم يعمل programme كيما هكا، لازم يصنع programme ويبدا يجرب ويصنع وقتاش ال fils ووقتاش ال père et cetera. معناها avec 4 5 exercices كيما هكا، ال fork راهي تنجم تتغلب عليها، ما فيها حتى شيء. وحتى ال thread ساهله راهي. الاشكالية الوحيدة في الواحد هذايا في ال chapitre نتاع ال processus اللي هي l'exclusion mutuelle، هي اللي فيها شوية معناها تفكير en 3D كما يقولوا، اما الاخر كل ما فيها حتى شيء. به، جربوا اعملوا exercice هذا، جربوا اعملوا exercice كيما هكا وخدموا وشوفوا وقتاش يفيشي ال père، وقتاش يفيشي ال fils et cetera et cetera. وحاولوا توا pour le moment حاولوا تعملوا les exercices كيما هكا، من هذايا طلع arbre تصويره، ولا من ال arbre طلع ال programme. عم يلزمكم كما قلت لكم Code Blocks وتعملوا l'include هذوما، surtout بالنسبة لنا احنا توا هذه type ما نستحقوهاش نتصور. ال wait هذيك نستحقوها باش نستعملوا ال wait، وال fork موجودة تحت unistd.h. وهذوما ال stdlib وال stdio نتاع ال input output نتاع ال printf وال scanf، هذوك كل شيء نتاع les commandes communes، معناها les commandes de base نتاع الواحد نتاع langage C. باهي، غدوه ان شاء الله ندخلوا نعملوا des threads اللي هما نشوفوهم des processus légers. ان شاء الله باش نشوفوهم غدوه، الفرق بينهم وبين ال fork. غدوه ان شاء الله نعملوا des processus légers ونشوفوا كيفاش شنو الفرق بيناتهم وبين ال fork. juste هنا كان نحب نقول لكم inconvénient نسيت ما قلتهاش لهنا. لو كان ال taille نتاع ال père يا جماعة لهنا 3 ميجا، ال taille نتاعو في ال mémoire 3 ميجا وفي وسطه fork، alors شو يصير؟ ال fils حتى هو باش يكون ال taille نتاعو 3 ميجا. اك علاش ال fork تصنع un fils lourd يتسمى. علاش؟ خاطر ال fils نسخة طبق الأصل من بوه، ال fils نسخة طبق الأصل من بوه. به، ال fils يورث كل حاجة من البو يا جماعة. وتو نعملوا exemple توا قبل ما نكملوا déjà، تو نوريكم كيفاش ال fils يورث كل حاجة من بوه initialement، اما كل واحد يولي عنده variable. يعني ريت كان عندك variable x لهنا و variable x لهنا، كان ال x هذه تبدلت في ال traitement نتاع ال père، ال fils ما عادش يشوفها. راهو يشوفها initialement دوما يتولد، يشوف ال x نتاع بوه قداش، اما من بعد كي البو يبدل x وال fils يبدل x، كل واحد يخدم variable، خاطر كل واحد يولي في l'espace نتاعو مستقل. اما الضربة الاولى، ال fork راهي تصنع un fils identique ب les variables نتاعو الكل. هاو باش نعملوا exemple يا جماعه، هاو باش نعملوا exemple مع بعضنا simple، ما فيه حتى شيء. اي سيدي، به، if fork égale 0 different 0 else. به، هذا ال programme de base، هذا ال père جي يعمل ال fils، هذا ال traitement نتاع ال père وهذا ال traitement نتاع ال fils. هاي سيدي، int x égale 3، ركزوا معايا، point virgule. x فهد او 3. باهي، باش نعمل هناك x plus plus. باش نقول printf x égale pourcent d virgule x point virgule. X moins moins printf. به، x initialement 3، جي البو صنع fils. هناك خدمة البو وهذه خدمة ال fils. البو باش يعمل ال x باش يزيدها 1 وباش يافيشي 4، وال fils ال x باش ينحي لها 1 وباش يافيشي 2. هنايا juste باش تعرفوا ال fils يورث x، اما x هاي تبدلت هنايا عند ال père، ما يراهاش هذا السيد، ما يراهاش. به، juste نجربو نخدمو. قال لي عندك مشكلة في ال else، اللي هي شنو؟ الله اعلم. به، لحظه، else without، قال لك else من غير if. عنده حق، عنده حق، عنده حق. ناقصين les accolades. به، نخدمو. Alors x égale 4 و x égale 2 كيما تشوفوا لهنيكا، خاطر juste ما عملناش l'antislash n. اي، وتنوريكم عاد. تقول لي انت شكون قال لك هذاك ال père وشكون؟ به، هذا père x égale fils x égale، ال père ردها 4 وال fils. به، هذا اكبر دليل انه ال fils الساعة ورث 3 دوما تصنع في ال mémoire، ورث ال x égale 3، اما بعد كان يولي يخدم بها من غير ما ياثر على ابوه، والبو كي يخدم بال x من بعد كان في l'espace نتاعو من غير ما ياثر على ال fils نتاعو. اي سيدي، x égale. 1000. هاي سي X 3 ال bout ردها 1000 وال fils باش يافيشيها. ترى ال fils باقي باش يافيشي 3 بالرغم ال bout رد ال X égale 1000. ريتو ما راهاش ال1000 ولا كما قلت لكم المرة الاولى يورث ال bout كامل. وك علاش يتسمى un processus lourd؟ lourd خاطر يورث الكود نتاع ال bout الكل ب les variables نتاعو ب les fonctions بكل شيء، copier coller. Les threads باش نشوفوهم غدوه لا ما يورثوش ال bout. ال thread c'est un processus léger. تو نشوفوا غدوه l'utilité نتاعهم شنو وكيفاش نصنعوا thread، وكل thread يخدم خدمة à part الاخر، والامور كيفاش تمشي منظمة بيناتهم ان شاء الله. D'accord، بالتوفيق ان شاء الله. ان شاء الله تكونوا فهمتوا ال partie دي. كما قلت لكم حلوا كيفي اني، حلوا un éditeur وبداو اخدموا، كومبيليو وصلحوا في الغلاط. وكان عندكم des messages d'erreur ابعثوهم لي ميسالش على الميسنجر ولا على ال mail، ونشوف معاكم باذن الله. السلام عليكم.